واخا دونك قلنا نشوفو نخدمو واحد تي بي سامبل. نشوفو التي بي هذا باش نشوفو واش هذا اللي يصلح لنا مزيان. قالك بغينا نديرو واحد روشيرش على ليفوليسيون ديال السيكتور ديال النوفيل تكنولوجي في المغرب. واخا ديال السيكتور ديال النوفيل تكنولوجي في المغرب، يعني غندير واحد روشيرش على التطور ديال التكنولوجيا في المغرب. دونك اول بارتيه خصني اول كيسيون عندي اللي خصني نجاوبو عليه هما شنو هما لي كيسيون اللي غنبوزي، quel domaine de savoir sont concernés. يعني هاد لي كيسيون شنو هما النوع ديال كيسيون، عطوني امثله ديال لي كيسيون اللي ممكن بوزي و هادو تنتميو لاين دومين. دونك مثلا بالنسبه للاسئله اللي ممكن كيسون لي كيسيون بوزي، مثلا نقدر لي كيسيون اللي غنبوزي على الموتور دو ريشيرش نقدر نكتبها هكا ليفوليسيون دو سيكتور دو ان تي او ماروك، هذا كيسيون حيت انا عليه تنقلب. او لا نقدر نوفيل تكنولوجي ماروك. واخا دونك هادو من بين لي كيسيون، حيت اصلا شنو هو السؤال عندي خاصني نقلب على ليفوليسيون سيكتور دو ان تي ان تيك او ماروك. دونك نتوما ملي تمشيو للموتور دو ريشيرش ديالكم مثلا جوجل اش غتكتب في الريشيرش؟ غتكتب نيت ليفوليسيون دو سيكتور دو ان تيك او ماروك، او لا تكتب نوفيل تكنولوجي او ماروك. واخا دونك هذا ان دومين تنتمي للدومين انفورماتيك او لا التكنولوجي معايا. دونك راه بكل بساطه بلا ما تحمقوا راسكم راه هادشي هو اللي مولفين تديروا بلا ما تقراو هاد الكور، داكشي اللي مولفين تديروا. ملي تنقول لكم قلبوا على مثلا نوال الزغبي خرجت البوم جديد، كديروا تقلبوا عليها راه غتكتبوا البوم نوال الزغبي 2020. دونك راه هذا هو البرانسيپ، هذا اللي ينتمي هذاك الالبوم ينتمي للاغاني الموسيقى، نفس البرانسيپ. هنا بغيت نقلب على ليفوليسيون ديال سيكتور نوفيل تكنولوجي ماروك، غنكتب يا اما نكتب ليفوليسيون سيكتور نيو تكنولوجي ماروك، او نكتب نوفيل تكنولوجي، او نيو تيك ماروك، ولا ديفلوبمون دو تكنولوجي ماروك، كاين بزاف ما يتكتب. واخا هذا ان دومين تنتمي ليه نقدروا نسميو انفورماتيك، نسميو تكنولوجي. متفقين مزيان؟ دابا هذا سؤال اي واحد ممكن يجاوب عليه بطريقته، حيت كل واحد على حسب المعرفه ديالو. ها هي كونيسونس بريالابل، تقول لك اسيدي شنو تتعرف على هذا السوجي، شنو ديجا تتعرف على هذا السوجي، شنو المعلومات الاوليه اللي تتعرف على هذا السوجي. واخا هذه هي لي كونيسونس بريالابل. دونك انا ممكن نكون تنعرف بزاف، هذا شويه، هذا موين، هذا كذا، كل واحد فينا على حسب. واخا دونك هاد البارتي هادي كل واحد كيجاوب عليها. كاين اللي غيقول لنا راني تنعرف بانه راه غادي تيتطور سنه بعد سنه، كاين اللي غيقول لك ما عندي حتى شي درايه، كاين اللي غيقول لك المغرب ولا من الدول اللي غاده في تطور كبير بزاف وقريبه تنافس الدول الاوروبيه، وهذه كل واحد والفكره اللي عنده، كل واحد شنو عارف. واخا دابا قال لك فين ممكن نلقى هاد لانفورماسيون، هاد لي زانفورماسيون فين ممكن نلقاهم؟ نلقاهم في اي بلاصه، نلقاهم بار انترنت، يعني ممكن نلقاهم في انترنت في لي سيت اللي عندهم غولاسيون بالانفورماتيك ولا التكنولوجي، ممكن نلقاهم في لي زونسيكلوبيدي اللي عندهم غولاسيون بلا التكنولوجي ولا الانفورماتيك، ممكن نلقاهم في لي ليفر اللي عندهم غولاسيون بالانفورماتيك ولا نوفيل تكنولوجي ولا التكنولوجي بصفه عامه، ممكن نلقاهم في السيت ديال المينيستير ديال الوزاره ديال الصناعه والتكنولوجيا الجديده. واخا ممكن نلقاه في شي كتاب ديال هادوك ديال الاخر باش نسميو دي زيكسبير في التكنولوجي. واخا دونك كاع هادو اجوبه ممكنه، حيت هادو هما لي سورس. دابا لوبجيكتيف ديال التي بي هو كيفاش انت غتعامل الا عطيناك هاد لو تيم. دونك هادو هما لي كيسيون اصلا اللي خاصك تبدا بهم. انت تجي تقول اول حاجه هذا هو التيم، شنو غنكتب انا في النافيغاتور تنعرف؟ هذا هو السؤال الاول. اجي بعدا واش انا تنعرف شي حاجه على هذا الموضوع باش الا قريت نعرف داكشي واش هو في اتجاه صحيح ولا ماشي في اتجاه صحيح، هي البارتي الثانيه. دونك انا من غيجوني ديك لو ريسورس انا هاجي اللي غنمشي نطلب فيها خاصهم يكون عندهم علاقه بالانفورماتيك ولا التكنولوجي. فهمتي؟ دونك هادشي اللي كاين. دابا قال لك شكون هو اللي مؤهل ولا شكون هو هذاك اللي ممكن يجاوبك على لي كيسيون اللي تتبوزي؟ راه بكل بساطه هو شي واحد عنده غولاسيون مع الانفورماتيك ولا مع التكنولوجي، هذا هو اللي مؤهل بانه يجاوبك. الا كان بيرسون qui pourra le mieux répondre à mes questions. Donc الا كان شخص خاصو يكون هذا الشخص اكسبير او لا عنده معرفه بالدومين ديال التكنولوجي في المغرب او لا في العالم كامل بصفه عامه دومين التكنولوجي. الا ما كانش بيرسون يعني خاصني نلقاها في لي سيت ولا في الكتوبه، غنرجعوا لنا من البرانسيپ في لي سيت ولا في الكتوبه اللي عندهم علاقه بالانفورماتيك بالتكنولوجي. واخا
عاوتاني قالك où sont les livres les magasins les CD فين où sont وراه تلقاهم في لي بيبليوتيك ولا غتلقاهم في بار انترنت ولا واخا. دونك كاين ليفر كاين سي دي هما هادوك. دونك كاين ليفر كاين سي دي روم كاين كذا ممكن نلقى هاد لانفورماسيون ديالي في لي ليفر ولي سي دي روم اللي عندهم غولاسيون بالانفورماتيك ولا بالتكنولوجي. دابا كيفاش نكستخير لانفورماسيون؟ هي دوك لي زيتاب اللي قلنا في البارتي الاولى في الكور. بمعنى باش ندير ليكستراكسيون لانفورماسيون خاصني نجبد لي دوني ندير كوليكت ديال لي دوني، خاصني نتيقن من السورس ديال واش فيابل ولا ماشي فيابل، وخاصني نشوف الفولنرابيليتي ديال لي دوني، خاصني نشوف دوك لي دوني ديالي واش عندهم علاقه نيت مع التيم اللي انا باغي انتربريتي ولا لا. واخا هما داكشي اللي قلنا في لي بارتي الاولى. Mes informations sont-elles exactes? Sont-elles toutes utiles? Quels sont les plus intéressants? Comment dois-je présenter mes résultats? هذه هي البارتي الثانيه بمعنى واش اكزاكت ولا لا. غادي نشوف لو بلون اللي كنت حاطه انا وغنشوف واش دوك لي دوني واش هما النيت اللي لقيت ولا لا، حيت كما قلنا في البدايه تيكون عندي واحد الفكره عامه لايش باغي نمشي، تيكون عندي واحد لو بلون شنو باغي باش نديباري لايش باغي نوصل لايش باغي ندوز. ما تيكونش داكشي اون ديتاي ولكن تكون خطوط العريضه. واخا دونك باش نفيريفي دي زانفورماسيون واش هما اكزاكت ولا لا خاصني نكومباري او النيت وتنكومباري كيما قلنا في اشاك فوا تنكومباري لي سورس. وهادوك لي زانفورماسيون اللي درت ليكستراكسيون ديالهم واش كلهم نافعين ولا ماشي كلهم. دونك دي فوا غيكونوا كلهم مزيانين، دي فوا واغلب الاحيان من تدير الكوليكسيون ديال لي دوني مثلا جبتي 10 ديال لي دوكيومون في اغلب الاحيان غتلقى واحد 5 ما عندك ما دير بهم ولا 6، وهادوك الربعه غتهز من هذا شوي هذا شوي هذا شوي هذا شوي. واخا مزيان. دونك هذا بالنسبه للتي بي الاول. دونك نتوما غتحاولوا تخدموا ليا دابا هاد التي بي الثاني وتصيفطوا ليا، يعني غتخدموه في الوورد وتصيفطوا ليا غا اوليو باش تخدموا هاد السيت هذا اللي هو www.tmsir.ca.c.la. واخا عاود ما تخدموا بهاد السيت هذا غتخدموا ليا نتوما بالسيت اللي سميتو ناخذوا شي سيت انابيك www.anapec.gov.ma. واخا متفقين؟ دونك تخدموا على داك السيت وتحاولوا تجاوبوا لي على هاد لي كيسيون. راه غيسولكم هنا غا بصفه عامه شنو الكونتوني ديال هذاك السيت، شنو هو، شكون اللي صايبو، شنو النوع ديال لانفورماسيون تريتي كذا كذا. واخا دونك تصاوبوا هذاك صافي صاوبوا غير هذا. المهم هذاك اللي تعطيوني تجاوبوا لي تصيفطوا لي هذا وهادو خدموهم بوحدكم وشوفوا. واخا دونك مزيان. دونك تقريبا صافي هذا هو الكور ديالنا، هذا هو لافاي تكنولوجي. دونك حاولوا تخدموهم. انا عطيتكم لكم باختصار لان اصلا ما فيش بزاف ديال الحاجات، نحاول نعطيكم غير فكره عامه شنو تنقصدوا. بليس دو ديتاي عطيتكم الكور تقراوه وتعمقوا شويه الا كان دي كيسيون تعاودوا ليا، ولكن بصفه عامه هادشي اللي كاين على هاد الكور. واخا يلا بون كوراج.